السلام عليكم خوتنا احبابنا، مرحبا بكم في قناتكم قناة اثاث ثقة. خوتنا اليوم جبنا لكم une chambre بزاف شابه خوتنا، مخدومة en bois rouge. هاد la chambre سميناها la chambre مارفيلا. نضربوا عليها طله ونعاودو نوليو. خوتنا بعد ما ضربتوا عليها لمحه نروحوا l'armoire تاعها. l'armoire تاعها خوتنا فيها 4 portes coulissantes، 4 portes coulissantes معناتها اربعة ابواب منزلقه كما راكم تشوفوا خوتنا. فيها glissière رايه تركيه خوتنا. نروحوا نشرحوا خوتنا المظهر الخارجي تاع هاد l'armoire. فيها خوتنا فيها زجاجة بال fumé خوتنا، وفيها هنايا LED style aquarium خوتنا، LED يشعل في الليل. دوك نوري لكم النظرة الليلية تاع هاد l'armoire خوتنا. فيها هنايا deux poignées en bois كيما راكم تشوفوا بزاف شباب، وفيها شغل style motif حاجة ما شاء الله. فيها deux spots يشعلوا كيما راكم تشوفوا. عندكم خوتنا من الجهة اليسرى فيها quatre étagères، واحد زوج ثلاثة اربعة plus le bas تسمى 5 étagères خوتنا. نروحوا للوسط خوتنا. الوسط خوتنا في la chambre ماربيلا رانا خممنا فيكم خوتنا، درنا لكم style dressing. فيها côté homme côté femme خوتنا. Côté homme خوتنا فيها étagère plus le bas تسمى deux étagères. Côté gauche خوتنا فيها étagère plus le bas تسمى هنايا خوتنا في الوسط راهو كاين 4 étagères، 4 les étagères خوتنا. نروحوا للجهة اليمنى. الجهة اليمنى خوتنا فيها كيما الجهة اليسرى، واحد زوج ثلاثة أربعة plus le bas تسمى 5 étagères خوتنا. وهنايا خوتنا حاجة بزاف صحيحة تسمى côté solidité ما راكش رايح تخاف. خوتنا نروحوا لل deuxième قطعة تاع la chambre ماربيلا اللي هي le lit. Le lit خوتنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90 كيما راكم تشوفوا، متر 60 على متر 90 خوتنا، حاجة بزاف شابة. La tête de lit تاعها خاوتنا هنايا جاية باللوح، وهنايا جاي style skaï فيها des boutons كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. خاوتنا هاد le skaï اللي تسيبوه في la tête de lit راكم رايحين تسيبوه في le petit dossier كيما راكم تشوفوا، كيف كيف في skaï، حاجة ما شاء الله. خاوتنا في la chambre ماربيلا انا خممنا فيكم، درنا لكم هنايا style aquarium خاوتنا، تسمى LED style aquarium تسمى يشعل في الليل، تسمى ما كنتش رايحين تسحقوا une veilleuse. Voilà خويا العزيز. هنايا نروحوا la table de nuit خاوتنا فيها deux étagères يتفتحوا avec glissière. Le bas تاعهم solide بزاف خاوتنا، حاجة ما شاء الله. هامليك خاوتنا. وهنا خاوتنا زجاجة بال fumé. نروحوا la coiffeuse خاوتنا كيما راكم تشوفوا. La coiffeuse حاجة ما شاء الله خاوتنا، فيها 4 3 miroirs plutôt، حاجة ما شاء الله. هنا فيها coffre maquillage، هذه في الجهة اليمنى خاوتنا. في الجهة اليسرى كيف كيف un coffre maquillage. عندكم huit tiroirs يتفتحوا avec glissière. هامليك. عندكم un pouf encastré، حاجة بزاف شابه. عندكم هنا خاوتنا spot يتشعل بالضوء، حاجة ما شاء الله. Le bas تاعها جاي كامل بالزجاج fumé، حاجة بزاف شابه. خاوتنا وصلنا لنهاية الفيديو. Le prix تاع هاد la chambre، la chambre ماربيلا راهي دير 14 مليون 800 avec livraison et montage ل 58 ولاية. خاوتنا قبل ما نكملوا هاد la vidéo نخليكم مع النظرة الليلية تاع هاد la chambre، la chambre ماربيلا. خاوتنا ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.